السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي داير الإخوة؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحيحة، العائلة، الطويرات؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والله ييسر الأمور للجميع. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بالنسبة للإخوة، الموضوع ديال اليوم إن شاء الله موضوع مهم، ألا وهو موضوع ديال الأثمنة ديال الطيور إن شاء الله. ولكن قبل ما ندخل ليه إن شاء الله الإخوة، فحنوريكم الروتين اليومي قبل ما نطرق الموضوع. فاسمعوا لي مزيان، هذا هو اللي كان الإخوة، لأنه بالنسبة للأثمنة فماشي غير الماكلة اللي طلعت الأثمنة، فحتى الطيور طلعت لها الأثمنة ديالها بالجملة هذا هو اللي كاين. وحتى البياع والشراء، يعني البياع حتى هو كذلك طلع الثمن، هذا هو اللي كاين. فلهذا حاول ما تبيعش الطيور ديالك بسميتو، يعني بالثمن يعني يكون رخيص، هذا هو اللي كاين. فبالنسبه لخوك المسلم يعني تعطيه يعني ثمن مناسب، هذا هو اللي كاين، ولكن حاول ما تضرش راسك وصافي، هذا هو اللي كاين. الاخوه، الخرقوم البلدي فجوج يطرو الاخوه، هذا هو اللي كاين. يعني درت فيها 4 ديال الخرقوم البلدي، هذا هو اللي كاين. الخرقوم البلدي تورميريك، كلشي تيعرفو تورميريك. درت فيه يعني تقريبا 4 يعني ملعقه صغيره، هذا هو اللي كاين الاخوه، يعني للوقايه، هذا هو اللي كاين للوقايه. يعني تنعطيه مره في اسبوع، مره ل10 اليوم، 10 ايام حتى ل 15 يوم. وتنحاول نعطيه في الاجواء اللي ما تتكونش سخونه بزاف، هذا هو اللي كاين. تنحاول نعطيه في الاجواء اللي ما سخوناش بزاف. الجو كان عندنا تقريبا يعني سخون البارح، وقبل من البارح كان الجو سخون تبارك الله. فالحمد لله على كل حال. يعني كتعطيهم يعني فيتامين عام، هذا هو اللي كان الاخوه. فاليوم ان شاء الله حنعطيهم يعني الخرقوم البلدي، وكاين بعض الطيور غنعطيهم يعني هذا نص لتر، يعني نعطيهم الاومني فيت الاخوه. يعني كاين عندي بعض الطيور يعني ان شاء الله يعني باغي نفرخها في التهجين، فحتى نساعد يعني الذكور حتى تغرد 100% ان شاء الله، باش يكون هناك تخصيب 100% ان شاء الله. نسال الله التوفيق للجميع، هذا هو اللي كاين. نبدا بالروتين اليومي. يعني كما ذكرت لكم، هذه الامور ديال المياه، وحنوريكم الامور ديال الباطي يا الاخوه. فالباطي الاخوه يعني غنعطيه الطيور ديالي الصغيره، هذا هو اللي كاين. وكاين بعض الطيور اللي يعني مثلا عندها الصغار حتى تنعطيها شيئا ما، ولكن الاكثريه ديال الاوقات يعني تنعطيهم يعني الموربيد مع البيض المسلوق، هذا هو اللي كاين. فالاخوه الباطي يعني ممتاز للصغار باش يكون عندهم واحد تشحم، لانه جاي عندهم واحد المرحله هذه اللي صعيبه، الا وهي تغيير الريش. لهذا خص لابد يكون عندهم واحد الدهنيات باش يكون يعني ان شاء الله سهل عليهم تغيير الريش ان شاء الله، هذا هو اللي كاين. فما يسمعنوش بزاف، يعني انا ما تنعطيهش يوميا، لكن تنعطيه نهار يومين لا، نهار يومين لا، يعني تقريبا واحد 3 مرات في الاسبوع حتى 4 مرات في الاسبوع، هذا هو اللي كاين. وهذه الطريقه اللي تندير لهم دائما. هانتوما الاخوه، يعني شيء من الثوم البودره. حاول ما تكثرش بهم، حتى بغيتي غير يذوقوه. هاد الامور هذه يعني هذه البصل البودره ديال البصل الاخوه. عندكم مسألة ديال الأعشاب اللي ذكرتها شحال من مرة، يعني فيها البابونج، فيها الزعتر، فيها الزعيطرة، فيها النعناع، فيها يعني سميتو اش يقولوا ليه إكليل الجبل، فيها يعني القريص، هذا هو اللي كان الإخوة، فيها القريص. فكما تلاحظوا الإخوة، يعني الاخوه هذا الميكس اللي قلت لكم دابا ديال الاعشاب راه تيبيعوه بالثمن هنايا، فهمتيني، راه تيبيعوه بالثمن.
فإخوة الوقاية خير من العلاج. مع النظافة الطيور ديالك كتكون في صحة جيدة إن شاء الله. وكما تتعرفوا الإخوة زيت الزيتون مرقد فيه يعني هذا تناكلو أنا ووليداتي ولله الحمد. يعني سميتو زيت الزيتون. علاش ندير زيت الزيتون الإخوة؟ زيت الزيتون يعني ممتاز للطيور، هذه وحده. وتالي حاجة يعني البيض، يعني الباطي تيرطب الباطي، هذا هو اللي كاين. كاين بعض الشركات تيبيعوا لك يعني الباطي هذا بحال هذا يعني ناشف، وكاين بعض الباطي اللي تيبان لك شويه زي يعني مزيد شيئا ما يعني رطب. فهذاك الباطي الاخوه راه زيت فيها زيت الزيتون. فلهذا انت تقدر وثمن زيد. فلهذا حنا عندنا زيت الزيتون في الدار، والزيت الزيتون اللي عندنا في الدار تيكون يعني طبيعي ولله الحمد، يعني جاي من البلاد. هذا هو اللي كاين. تهلا في الطيور ديالك والله سبحان الله حيكون غير الخير ان شاء الله. هذا هو اللي كاين الاخوات. تقدر تزيد عليه زيت الزيتون او زيت ديال زيت كبد الحوت، حتى هو ممتاز الاخوه، حتى هو ممتاز وعنده منافع كثيره. هذا هو اللي كاين. فهذه سميتو يعني تقريبا اللي نعطيها اليوم ان شاء الله. مازال حنخلطها مزيان باليد ديالي باش يشرب هذه، ولكن دابا يعني غنطرق للموضوع الا وهو ديال الاثمنه ان شاء الله. يا بسم الله. بالنسبه للاخوه الموضوع ديال الاثمنه طلعات واحد طلعه صاروخيه. حتى الاكل والمواد يعني اللي تنستعملوهم، يعني الاشياء اللي تنستعمل، المشربيات والوكالات والامور، يعني سبحان الله العظيم حنا في واحد الوقت اللي المعيشه في كل شيء طلعت. ولكن يا اخي ما تفكرش فيها. يعني الله سبحانه وتعالى متكلف لك بالرزق ديالك. رزقك حيجي والله ما تكمل رزقك، يعني ما تموت حتى تكمل رزقك. فلهذا ما يكونش عندك واحد الخوف بالرزق ديالك، يعني حيضيع ولا علاش ولا الامور هذه. ما تسالش هذه الامور هذه، فخرج توكل على الله سبحانه وتعالى وغيكون غير الخير ان شاء الله. وفي السماء رزقكم وما توعدون. السماء ديالك كاين الرزق ديالك ومكتاب لك في الوقت وإمتى والمكان والزمان. فلهذا يعني فليطمئن قلبك. فإذا كانت المعيشة غالية فالله سبحانه وتعالى حيزيد لك في الرزق ديالك، ولكن عليك بالصبر والمدابرة في يعني العيش إن شاء الله، يعني قوت العيش. هذا هو اللي كاين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر أمور المسلمين وأن يبارك لهم فيما أعطاهم وأن يزيدهم من فضله، اللهم آمين. الموضوع سميتو ديال الأثمنة. يعني الإخوة عندكم المغني الإفريقي كنا تنشريوه، يعني بالنسبة لي أنا كنت نشريه من الولاية ديال كاليفورنيا أو من ولاية فلوريدا أو من ولاية ميرلاند. هذا هو اللي كاين. الأثمنة ديال الشيبمنت، يعني ملي كانت تيرسلوا لينا يعني من الشيبمنت يعني من كاليفورنيا لهنايا، يعني كانت 145 إلى طلعت 160 على حسب الحجم ديال الكرتونة وعلى حسب يعني الثقل ديال الكرتونة، يعني الطيور. يعني مثلا 20 طير ماشي هي 40 طير، يعني هناك ثقل. فلهذا يعني تيعبروها وتياخذوا الوزن ديالها. هذا هو اللي كاين. فكلما زاد الوزن كلما زاد الثمن ديالها. هذا هو اللي كاين الاخوه، وحتى الحجم ديالها. هذه بالنسبه للاثمنه. بس الثمن الان ولا 165 حتى ل 185، زادوا تقريبا واحد 20 دولار مثلا 25 دولار. خير ان شاء الله. هذه بالنسبه يعني ارسال طيور من ولايه لولايه. هذه مساله. المساله الثانيه الاخوه الا وهي يعني الطيور، اثمنه ديال الطيور ديال المغني الافريقي الاخوه، يعني كنا تنجيبوه بالجمله 27 دولار 27 دولار ملي تيخرج من الجمله. فالان يعني الان الثمن ديال المغني الافريقي وصل ل 50 دولار 50 حتى ل 55 دولار باش تخرجوا جمله. يعني الا بغيتي جوج خاصك تخلص 110 عاد باش تخلص الارسال، يعني الشيبمنت.
هذا هو اللي كان الاخوه. يعني 55 دولار ولات، كانت 25 ولات 55. بالنسبه للسوراه الموزمبيقي كان ب 27 دولار ولا الان ب 70 دولار، ولا الان 70 دولار. سبحان الله العظيم. خير ان شاء الله. هذيك يعني السورة الموزمبيقي الافريقي الخضري كنا تناخذو ب 45 دولار، شحال هادي ولا ب 65 دولار. 65 الخضري تيطلع وتيهبط، الخضري تيطلع وتيهبط على حسب الكميه اللي جاتنا من اوروبا او من يعني دولة أخرى ما تنعرفوش، ولكن الأكثرية ديال الخضر اللي تيجينا من أوروبا الحجم الصغير، لأنه الخضر في أحجام يعني كبيرة. الهيمالايا وكاين وزيد من أوروبا كل مكان وتختلف الحجم ديالو، ولكن الغناء عاوتاني كاين ديال آسيا تا هو كذلك، يعني اللون ديالو هاد الأمور، فلهذا يعني الحجم تتغير. خير ان شاء الله. بالنسبه شو يقولوا لي الكناري كنا تناخذوه يعني ب 45 دولار 55 دولار، بين 45 و 55 يعني طيور من اوروبا، يعني الريد فاكتور، الريد براونز، الرازا اسبانيول مثلا. الرازا اسبانيول كانت طلعات مؤخرا يعني وصلت ل 65، دابا 70 دولار. دابا كاع الكنار وصلت يعني 70 دولار، يعني تتخرج جمله، يعني بشحال تبيعها. فلهذا يعني انصحكم اش ديروا في اخر الفيديو ان شاء الله. وهضرت عليها فيديوهات من قبل فقليل اللي سمع ليا، ولكن يعني احنا نوصلوا ومازال تزاد الاثمنه. فلهذا يعني الله يجزيكم بخير ما سمعوا لي ان شاء الله، والله يوفق كل هاوي يا رب. وهذه الامور هذه حتوقع يعني تنظن على الصعيد العالمي، ماشي على الصعيد يعني امريكان، ولكن الان في امريكان اللي عارف ومتاكد، وهذا هو اللي كان الاخوه. فلهذا يعني الكنار وصل يعني كما ذكرت لكم 70 دولار، هذا هو اللي كاين. المساله ديال الحسون الاخوه من شحال هذه ما دخلش، ولكن دخلت واحد الكميه قليله مؤخرا، خرجوا شي كلام فهمتيني. يعني كنا تناخذوا الحسون شحال هذه في الايامات الاولى فاش كنت نشريه يعني 27 دولار حتى 35 دولار، يعني بين 27 حتى 35 دولار. يعني هذا هو اللي كاين. هذه الان مؤخرا خرجت شي حبات منه 250 دولار 250 دولار، هذا هو اللي كاين. الحبه 50,000 ريال مغربيه. الله يدير الشاو ديال الخير. حسون انا وصل 50,000 ريال ديال المغاربه، والله يدير الشاو ديال الخير وصافي. والله نحب هذا الطائر، فلهذا اللي ما عارفش بالقيمه ديالو يسمع الثمن شحال تنخلصو هنايا. الطير ديالي انا عندي ذكر واحد عطاوني فيه 400 دولار خلوي، عندي ذكر واحد خلوي عطاوني فيه 400 دولار، جا واحد عطاني 450 دولار، هذا هو اللي كاين. فلهذا الاخوه يعني الاثمنه هذه يعني بالنسبه للطيور البريه الخلويه، ماشي الطيور اللي مزداده في القفص، فالسوراه والمغني الافريقي الا زايد في القفص من 100 ل 140، من 100 حتى 140 الثمن ديالو. الخضري بالنسبه العادي، الخضري العادي من 100 ل 150 اللي زايد في القفص. بالنسبه للكنار الاخوه الثمن ديالو راه طلع، يعني عندكم من 75 فما فوق. اما بالنسبه لاخوك المسلم وهذه يعني تعطيه ثمن مناسب ان شاء الله، هذا هو اللي كاين. بالنسبه للحسون يعني القفص باقي لحد الان ما ذكروش الناس الاثمنه، ولكن حيكونوا اثمنه خياليه. فلهذا هادو تقريبا الطيور اللي تنستعملهم انايا. كاين بعض الطيور اخرى تاهي تنستعملها، ولكن راه ما كايناش في السوق، لانه الطيور راه غادا كاين مساله ديال الانقراض، كاين مساله ديال القوانين كثيره. سبحان الله بداو يكثروا هاد القوانين هذه هنايا وباغيين يقننوها
من ناحيه الحسون اللي سمعت والله اعلم في ولايه مطلوق فيها الحسون ومكاتر فيها الحسون، قال لك هادشي علاش حنا بغينا نديرو هذا القانون باش ما يتصيدش الحسون في البلد، بحال الحسون الامريكي بحال الحسون المكسيكي، وزيدوا الكاردينو وهاد الامور هادي باش ما يصطادوهمش، باش ما ينقرضوش. هذا هو اللي كاين قوانين. يعني الناس تصطاد هاد الطيور هادي، ولكن اللي حصل راه تيضربوه ولا تيعطيوه انذار في الاول، ولا جاو عنده عاوتاني مره اخرى وحصلوا عليه هاد الطيور عاوتاني فتيعطيوه بروسي وعملها عاوتاني مره اخرى فتيكون هناك سجن. اسمع لي مزيان، سجن، قرا القانون وحتلقاها. هذا هو اللي كاين الاخوه. يعني تنصح الاخوه يعني عندك طيور حاول تفرخهم. يعني بالنسبه للاخوه اللي عندهم الحسون حاول تفرخهم، حاول تشارك في مجموعات، حاول تسال اسئله كيفاش نفرخوا هذا الحسون والامور. بالنسبه للاخوه اللي ما عندهمش معلومات حاول تفرخوا ان شاء الله، لانه ما حيبقاش يجي. هو دابا الناس تتقلب على الموزمبيق، السوره الموزمبيقي وما كاينش في السوق. انا تنقلب على انثى لانه عارف ما يكونش، وانا المغني الافريقي والموزمبيقي يعني السوره الموزمبيقي تنستعملهم في التهجين، فلهذا نحتاجهم. فلهذا الاخوه اللي عنده هذا الطيور حاول تفرخهم وحاول ما تبيعهمش بالثمن قليل، لانه اللي زايد في القفص تيكون الثمن ديالو غالي شيئا ما. هذا هو اللي كان الاخوه. الا كاين شي سؤال وهذه مرحبا، لانه ما باغيش نطول في هذا الفيديو بزاف، راه وصلنا تقريبا 17 دقيقه الان. فمن الاحسن الاخوه هذا الشيء قلت لكم شحال هذه وحنا وصلنا لها، لانه تنعرف ناس كثير وهضرنا في هذه المواضيع مؤخرا. يعني وهذا الشيء مازال يزيدوا قوانين اخرى. فلهذا الاخوه حاولوا تفرخوا الطيور الحسون، الطيور الافريقيه. هذا هو اللي كان الاخوه. حاولوا تفرخوها كما هي، ذكر مع انثى. بعدوا على التهجين. انا ماشي تنقول لكم ما تهجنش، نعم عندك ذكر زائد عملوا في التهجين، ولكن عندك ذكر وانثى عمل ذكر وانثى. يعني السوره الموزمبيقي او المغني الافريقي وهذه الامور. فانت حتربح يعني فلوس، وحيكون عندك يعني اولاد اللي حتبقى تزيد معاهم من هنا لقدام ان شاء الله، لانه ما حتكونش السلعه الاخوه. الا دخلت تدخل واحد السلعه قليله، وشكون اللي تياخذوها الناس اللي هما الاولين، الناس اللي عندهم المحلات التجاريه في هادشي، الناس اللي كانوا تياخذوا من عندهم مده وما تياخذوا من عندهم. هذا هو اللي كاين. الا بقات شي حاجه تبقى عندك يعني الشياطه كيف تنقولوا حنايا بالعاميه، الشياطه ما تبقى، وديك ما تبقى الاكثريه تتكون فيها ستريس، تتكون مريضه شيئا ما. يعني هما تيجبدوا هذاك الشيء اللي باغي اللي صحيح، وهاد الامور تعطيوه لفلان وعلان. وهذه راه حتى في امريكا كاين هذا الشيء، ما تقولش ليا في الدول العربيه، حتى في امريكا وفي اوروبا الاخوه. بلا ما نبقاو نشوفوا لهم حنا واحد النظره بشكل راه هما راه هاديه، لا. نعم عندهم اشياء، ولكن اشياء يعني هذا موضوع اخر. خير ان شاء الله. فلهذا الاخوه هذه كنصيحه من عند اخوكم زوير، فحاولوا تفرخوا الطيور. هادشي علاش انا درت الكنار هذا العام، درت هذا الكنار، وان شاء الله العام الجاي باغي نفرخ هذاك الشيء ذكر مع انثى ان شاء الله. تنقلب على بعض الطيور الى طال العمر. بالنسبه للسيسكن الاخوه، السيسكن العادي 650 الذكر وانثى العادي، الطفرات 750 فما فوق، يعني 650 حتى 725 للعادي. راه طلع حتى هو الثمن ديالو شيئا ما. هذا هو اللي كاين. يعني كتنسى السيسكن حتى هو كذلك. فهذا هو اللي كاين الاخوه. هذا ماشي الثمن ديالي انا، الثمن ديال الناس اللي تيبيعوا ويشريو، والثمن اللي قلت لكم الاولاني ديال 27 و50 وهاد الامور هذاك اثمنه ديال الجمله. وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنساوش حاولوا نشروا هذا الفيديو قدر المستطاع الإخوة حتى تعم الفائدة، لأنه كاين أشخاص اللي متابعينيش. وبارك الله فيكم.